من بعد 130 ساعة ديال الاختطاف في بنكة ديال السويد وبالضبط في ستوكهولم، الضحايا غادي يخرجوا سالمين من الباب. من بعد هذا الكوشمار، في بلاصة ما يجريو جهة البوليس باش أخيرا يكونوا آمنين، غادي يديروا شي حاجة اللي ما كانتش متوقعة. غادي يتوادعوا ويتعانقوا مع الناس اللي كانوا شادينهم، وغادي يطلبوا من البوليس باش ما يأذيوش المختطفين ديالهم. هذا التعاطف ديال الضحايا مع المختطفين ديالهم غادي يولي عنده سميه واللي هي ذا ستوكهولم سيندروم. في الحلقه ديال اليوم غادي نشوفوا كيفاش السيندروم ديال ستوكهولم عنده علاقه مع الفيلم المغربي اللي خرج في 2008 من اخراج نور الدين الخماري واللي هو كازانيغرا. مرحبا بكم في حلقه جديده من سوليمان بودكاست. اول حاجه، هاد الحلقه ما غاديش يكون فيها شي تحذير على الحريق ديال الفيلم، لان كازانيغرا من النوع ديال الافلام اللي ما كيتحرقش. القصه هي ديال جوج ديال الدراري، كريم اللي لعب الدور ديالو انس الباز، وعادل اللي لعبوا عمر لطفي، جوج ديال الشموره صحاب ولاد الدرب اللي عايشين في كازا ومقاتلين باش يدبروا على راسهم. قصه بحال القصه ديال الملايين ديال لي جون في المغرب. الا كانوا بجوج عايشين نفس الوضعيه، حاقدين على الوقت وما حاملينش، الطريقه باش باغيين يبدلوا الواقع ديالهم مختلفه شويه. عادل الهدف ديالو باين وكيقولوا من الاول سميتو مالمو. الحلم ديالو يبدل الواقع بواقع واحد اخر بعيد على كازا، والحاجز باش يوصل للهدف ديالو هو الفلوس اللي خاصو يجمع باش يخلص الناس اللي غادي يصايبوا ليه الفيزا ويدبروا ليه على خدمه. اسمع هادي، عندك سيمانه باش توجد 6 ديال البريكات. 6 البريكات راه بزاف وحتى السويد بزاف. عرفتي فين مسافتك انا ولا لا؟ راه ماشي هادي فرنسا ولا الطاليان ولا الصبليون اللي كيديو لهم خروطو، راه السويد هادي فيزا وكونطرا خدام في البلاصه، والبنات راه بحال البيض مقشر. هذا الهدف هو ليسانس ديال الموتور ديالو، هو علاش كيفيق الصباح، وهو باش كيحلم بالليل، وهو اللي كيعطيه الانرجي باش يواجه الواقع ديالو. كريم مختلف عليه، عاطيه اهتمام كبير بالمظهر ديالو، واخا زنقه زباله هو دائما لابس كوستيم. هذاك الكوستيم بالنسبه ليه بحال شي بوكليي، شي درع اللي كيحميه من الواقع ديالو. كل ما كانش لابس كوستيم غادي يكون خروطو ما بين الخروطوات اللي معمرين الزنقه. اذا اللباس ديالو كيحطو واخا غي من ناحيه المظهر في طبقه بحال الا لاباس عليها. اجي غتلقى ديما مخبي ليا في هذا الكوستيم. مالو هذا الكوستيم ما عجبكش؟ لا عجبني، كيفكرني في واحد العروبيه الله يحطو الكار. الهدف ديالو ماشي هو يهرب من كازا، لحقاش العائله ديالو معوله عليه من بعد ما باه ما بقاش قادر على الخدمه، ولكن الهدف ديالو هو يدوز من واحد كيشبه لشي واحد كلاس لفعلا شي واحد كلاس. الطريقه اللي غادي تفتح ليه هذا الباب هي قصه ديال الحب مع مرا بورجوازيه، ولكن السؤال واش هاد السيده غادي يعجبها على ود المظهر ديالو ولا على ود شكون هو فريمون. هاد القصه بحال ديال غوادالوبي وداك الشيء ديال الحب، كتطرح السؤال ديال واش الحب كبر من الطبقات الاجتماعيه. كاين واحد اللقطه زوينه في الفيلم فاش كريم غادي يهضر مع نبيله اول مره. نبيله هي المراه البرجوازيه اللي عندها محل ديال الديكور القديم واللي لعب الدور ديالها غيتا التازي. في هذه اللقطه غادي يطلب منه انه يعاونها باش تدخل واحد التمثال للمغازه. التمثال هو ديال تيميس، الالهه الاغريقيه ديال العداله. كريم ونبيله كيتعاونوا عليه وكيبان بانه ثقيل بزاف عليهم. تيميس الرمز ديال العداله كيورينا بان صعيب عليهم بجوج انهم يتخطاو المجتمع وتكون بيناتهم شي حاجه، وداك الشيء اللي غادي يبان لنا في الفيلم من بعد. هنا بحال الا قلتي المخرج عطانا واحد لانديس على المصير ديال هاد الجوج غير بهذا الرمز اللي شفناه في الصوره. كاينين بزاف ديال الشخصيات اخرى في الفيلم اللي غادي يتلاقاو معاهم كريم وعادل، واللي هما الكويرات البيضاء والحمراء اللي كتجري في كازا. السكيري، الدرويش، المسطي، بائعة الهواء، الشيخة، المرفح الى اخره. ولكن كاين واحد من الشخصيات اللي غادي يبقى متورخ في السينما المغربيه، واللي هو زريرق اللي لعب الدور ديالو الممثل محمد بن ابراهيم الله يرحمه. Hello, my name is زريرق. How are you? I am from Casablanca. زريرق هو هذاك المافيوزي اللي كل شيء كيخاف منه ومن الشينيول ديالو. زريرق
هو المنتوج ديال العصاره ديال كازا نيغرا، هو جزء من الديكور ديال المدينه، انسان انتهازي وواقعي كيكره الناس اللي عمروا كازا وجايين من الباديه لانه هو واحد منهم، ولكن باغي يمحي هذيك الهويه. الدار البيضاء عمرات اللي جا فين غادي الدار البيضاء. زريرق باش يبين انه ولد كازا حقيقي كيزيد فيه شويه بحال التشجيع ديالو الزايد للراجا. زريرق باش حتى هو ما يكونش نصاب ما بين النصابه اللي منهم عادات في الزناقي، خاصو كوستيوم بحال ديال كريم. الكوستيوم ديالو هو الكانيش، عنده كليب سميتو نيكو اللي هو مو عينيه واللي كيخليه يبان مختلف على ايتها واحد. ويلي هاد السنين ديالي جا عندي اجي فوز هو كيتعامل مع الكلب بحال بنادم ومع بنادم بحال الكلاب. فاش كنشوفوه في هذا الكيوس ديال كازا كيبان لينا زريرق بحال الحوته في البحر الاز، لان زريرق فاش جا لكازا ما رفضش السيستم، زريرق ولا هو السيستم. هاد الشخصيه هي اللي غادي تدفع كريم وعادل باش دائما يتخاصموا ويتناقروا، لحقاش حتى واحد فيهم ما متاكد واش باغي يدخل لهاد السيستم ولا لا. في اللائحه ديال الشخصيات الرئيسيه ديال كازا نيغرا كاين المدينه براسها، بحال في فيلم نوار المكان كيلعب واحد الدور مهم وكيتعتبر واحد من الشخصيات ديال الفيلم، لانه ماشي غير ديكور ولكن كيأثر على القصه. اول مشهد في الفيلم هو زنقه موسخه فيها زباله مشتة وكلب كيبقشش على شنو ياكل. هذه ايماج كتبين لينا شنو كيتسنانا في هذا الفيلم. كازا دايره واحد لا بريسيون على لي بيرسوناج والعمارات والدروبه بحال اللي سادين على كريم وعادل. نور الدين الخماري حبسهم في كازا بالحيوط وهما ديما لتحت بحال اللي تقول مضغوط عليهم اكرازي. قليل فاش كنشوفوا السما الجو ديما ثقيل، فين ما هزيتي عينيك كتشوف البني. المدينه ديال كازا عندها واحد ستيل معماري زوين، السياح كيجيو باش يشوفوا الجماليه ديال لي فاساد ارديكو ويتبهروا قدام هذا المتحف المفتوح. ولكن بالنسبه للناس اللي عايشين في كازا نيغرا واش داك الجمال باقي تيبان لهم ولا كيبان لهم غير حيوط ديال الحبس ما كيقدروش يخرجوا منه. بالنسبه لكريم وعادل المتنفس ديالهم الوحيد هو فاش كتجي الهوته وكيدوروا الصريف، بحال فاش غادي يشفروا واحد الموتور ديال الليفرور، الفلوس اللي غادي يدخلوا من الليفريزون غادي تعطيهم واحد القيمه واخا غير مؤقتا. هنا فين في ليماج كنشوفوا ان الديناميك غادي تتبدل، غادي تقلب بجوجهم، غادي يطلعوا الموب العالي ولاو هما اللي مدومينيين كازا. اللحظه واخا قصيره ولكن فين كيبانوا فرحانين وزاهيين وكيقدروا يحلموا على خاطرهم. في هذا الفيلم ما يمكنش اننا ما نلاحظوش واحد الغائب كبير من الصوره، واحد الرمز سامبول اللي عنده معنى فاش كيكون حاضر وعنده معنى فاش كيكون غايب، واللي هو البحر. حنا ككازاويين عندنا واحد العلاقه سبيسيال مع البحر لانه تعطينا واحد المتنفس. كنمشيو نضربوا دوره في الكورنيش باش نبدلوا الجو، نحتفلوا بالفوز ديال المنتخب الوطني، نضربوا دوره مع العرسان مورا العرس. الكورنيش عندها واحد الرمزيه ديال المناسبات السعيده والزهو. هاد البلاصه اللي عندها رمزيه سعيده في دماغنا ما عندهاش بلاصتها في هذا الفيلم. في كازا نيغرا عمرنا كنشوفوا البحر، وحنا كمتفرجين كنعيشوا ديك الكلوستروفوبيا ديال العمارات اللي كنشوفوا من التحت بحال شي مواج غادي تطيح علينا. علاش قلت في الاول بان هذا الفيلم ما يمكنش يتحرق؟ لحقاش القصه اللي كيعاود كنعرفوها سامعين بيها، كاين فينا اللي عاشها، ولكن النظره اللي كيحط نور الدين الخماري على كازا هي اللي كتخلي هذا الفيلم يكون زوين. الفاليو ديالو هي انه نظره بحال اللي قلتي وثائقيه على جهه ديال كازا اللي اسمها كازا نيغرا، الدار الكحله. هاد الصوره بحال واحد الارشيف اللي غادي يبقى للناس اللي غادي يجيو من بعد منا باش يشوفوا كي كنا عايشين. ولحقاش الارشيف ما فيش غير الصوره، راه فيه حتى اللغه. تخسر الهضره اللي بعض الناس ما عجباتهمش خلات هذا الفيلم يكون اكثر واقعيه وسورتو اكثر اخلاص للحقيقه. فاش الفيلم كيسالي كريم وعادل الحياه ديالهم ما كتبدلش فغيم، واخا عادل بدل الحلم ديالو من مالمو في السويد لبيرغن في النرويج، وكريم بدل القميجه البيضاء ديالو بقميجه غوز، باقين هما محبوسين في كازا واخا الظروف عايشين ويمكن كاع كيبغيو كازا.
كازا دايره بحال هذاك المختطف اللي لحقاش دوزتي معاه وقت كتير وليتي كتعاطف معاه ويمكن كاع كتبغيه. فاش كتكون ولد كازا واخا كتبدلها ولا كتفلت منها دائما كتوحشها، لدرجه انك الا بعدتي عليها كتنسى انك شي نهار سخطتي عليها. فهاد الفيلم نور الدين الخماري كاين الناس اللي غادي يقول لك بلا دار فيلم كينتقد فيه كازا. انا الصراحه شفت بحال لي واحد الرساله ديال الحب لهاد المدينه، وحنا ككازاويين بلا ما نعيقوا مضروبين بهذا السندروم ديال ستوكهولم في كازانيغرا. شكرا للتتبع ديالكم لهذه الحلقه ديال سينما بودكاست. نتلاقاو السيمانه الجايه في حلقه جديده. تهلاو ليا فريوسكم.